شفتوا لي حفلة الشام اللي صارت؟ يعني للوهلة الأولى فكرت حالي عم بحضر حفلة لمايكل جاكسون. الصبي ما اختلفنا، صوته حلو وما أشبه شي صوته يعني، وعنده حضور، مع انه نص اغانيه مش مفهومين، بس انه الصبي عنده حضور، يعني شاطر الصبي. بس الجمهور، طريقة تعامل الجمهور، يعني معقول اللي عم نشوفه؟ لا، اللي عم نشوفه صار شيء غريب. يعني وحدة وبتنط امبارح عليه، بتقتحم ال piste لتطلع لعنده، لبالاخر بدها طابته. يعني معقول يعني لهالدرجة يعني صرنا يعني عم تطلعوا وبتقتلوا حالكم لتفوتوا لعنده للمغني، قال لتعبطوه؟ وليه؟ ليه؟ شو في؟ انسان عادي يعني، ما عم بفهم انا ليش مضطرة انك تنطي وتكسري حالك لحتى توصلي وتعبطيه هيدي العبطة. شو استفدتي؟ طيب عبطتي، يلا okay عبطتي، وبعدين؟ لا، واللي احلى من هيك الامن يلي مسكها، في واحد من الامن عبطها عبطها، مبسوط الزلمه، الزلمه مبسوط، يعني قال لك اجتني الرزقه. يعني ما معقول اللي عم بصير، والله العظيم يعني شيء بهدل اللي عم بصير، حيغمى عليهم، حيغمى عليهم، يعني ما معقول، يعني كبار الفنانين ما صارت معهم هذا اللي عم بصير. والله ما بعرف شو بدي احكي الواحد.